يلا بينا نعمل أطعم فول في الدنيا، هيعجبكم جدا. فول كهرمان، مش هتعرفي تاكلي تاني زيه ولا هتجيبيه تاني من بره. يلا نعمل الفول مع بعض. بنغسل الفول كويس جدا من بالليل في مية، وبعدين ننقعه في مية من بالليل للصبح، نسيبه بقى يتنفخ عشان يستوي معانا أسرع. دلوقتي بنزل بنص كيلو فول في القدرة بتاعتي أو حلة لو مش عندك. دلوقتي بنزل عليها بتمن عدس أصفر، وكمان تمن فول مدشوش عشان يتقل مية الفول. ما عندكيش فول ممكن تحطي رز الموجود عندك. دلوقتي بنزل بالمية بغطي بيها الفول، وانزل على معلقة صغيرة تتبيلة بتجيبيها من العطار بتاعت فول، وكمان ربع المعلقة كده كركم، بتديله لون حلو جدا كهرمان، وكمان بتمنع أكسدة الفول. حطيته على نار عالية غلى معايا، وبعدين اهو قرب في السوا وطيت عليه النار. يستوي على نار هادية جدا، تكوني موطية النار شمعة، يقعد من ساعتين لثلاث ساعات. بعد ما يغلي عليه معاكي على طول تنقليه على نار هادية. دلوقتي بحضر كل ما تزودي للفول ميه تزوديها له سخنه. دلوقتي كنت بحط اخر تكه في الفول ان نص كوبايه ميه سخنه عليها عصره ليمون، عليها معلقتين خل، وكمان شويه زيت صغيرين. دي بتدي لون حلو قوي للفول وبتمنع اكسدته كمان. دلوقتي بحضر بقى تتبيله الدقه. ما لازم فول يعني نعمل دقه. شايفين الفول شكله ازاي تحفه، لونه وطعمه وريحته جنان. دلوقتي بنعمل الدقه بتاعتنا، معلقه توم كبيره كبيره، ودلوقتي عليها معلقه كمون ومعلقه كزبره ومعلقه شطه ومعلقه ملح، وانزل بفنجان خل، فنجان صغير، وعليها ليمون، ليمونه ونص او ليمونتين زي ما انت حابه. وننزل عليهم بكوبايتين ميه كبيره، بنعبي بيهم ازازه تفضل عندك بقى شهر شهرين في التلاجة، ما بيجرالهاش اي حاجه. كل ما تحبي تتبلي الفول تاخدي شويه من الدقه دي. ونحط اخر تكه في الدقه دي بقى ربع معلقه صغيره كركم، بتديها لون وطعم حلو قوي. بنعبيها في الازازه اهو، وهنشيلها في التلاجة، عمرها ما يجرى لها حاجه. دلوقتي الفول بقى، هنغرف بقى الفول ونعمل احلى طبق فول في الدنيا. يلا بينا. وتهرسي الفول كويس جدا، وتنزلي عليه شويه من الدقه الحلوه دي، وكمان عصره ليمونه وشويه زيت، ولو كمان عندك معلقه سمنه بلدي يا سلام، وكمان معلقه طحينه. وهتعملي اطعم طبق فول في الدنيا. والله ما هتقدري تجيبيه تاني من بره، وكل اللي هيدوقه من ايديكي مش هيعرف ياكله تاني بره. يلا مستنيه لازم تجربيه وتقولي رايك في الكومنتات، ولايك وشير عشان يوصل لكم كل جديد. وبالهنا والشفا.